عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنبغي نقول لكم عواشركم مبروكات، تدخل عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله يا رب. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نوجدوا لاكيش اللي كيجيو معمرين على هذا الشكل. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش تشتركوا معايا في القناه. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوه مع الاحباب ديالكم. مهم فرجه ممتعه، نخليكم مع الفيديو. بسم الله. غنبداو تحضير الكيش. عندنا 2 كيسان ديال العنبه زائد 2 معالق كبار ديال الدقيق فورس. عندنا شويه ديال الملحه، عندنا واحد البيضه، عندنا نصف رابعه ديال الزبده، النصف ديالها. ونقدروا نحتاجوا الماء البارد باش نكملوا العجين ديالنا. البنات كيف ما قلت لكم الزبده خصها تكون بارده، يعني بارده مزيان. غنوضعوا الزبده على الدقيق ديالنا كيف ما قلت لكم، نصف رابعه ديال الزبده، لا بريري او لا مارغرين. نديرو شويه ديال الملحه. غنبداو نخدموا الزبده ديالنا بحال ما هكا. ما ندلكوش البنات العجينه ديالنا، ما ندلكوهاش، نحاولوا غير نجمعوها صافي. ما ندلكوش العجينه ديالنا. نضيفوا البيضه، ما قلت لكم العجين ديالنا غير نجمعوه، ما ندلكوش، حيت الا دلكناه غتخسر لينا لاباط ديال الكيش. بقاو بحال ما هكا. نتمنى يكون واضح لكم. المهم الناس بقاو بحال ما هكا. انا غادي نضيف واحد شويه ديال الماء، الماء يكون بارد، مديروش الماء دافي. كتعذب واحد شويه، ولكن غادي نصبروا معاها لحقاش ما كتبغيش تليك، كتبغي غير تجمع صافي. كيف ما كتشوفوا البنات جمعت العجين ديالي بحال ما هكا. ما تدلكوهاش البنات، وتحاولوا انكم غير تجمعوها صافي. وغادي نديرها في بلاستيكه، وغادي ندخلها المجمد واحد ساعه بحال ما هكاك. ومن بعد غادي نوجدوا الحشوه. المهم البنات كيف ما قلت لكم غنوضعها في بلاستيكه وغندخلها للفريزو واحد الساعه وغادي نخرج. المهم البنات بالنسبه للحشوه
عندنا هنايا جوج بصلات كبار مفرومين على هذا الشكل، وعندنا صدر ديال الدجاج اللي يعني اللي بغيتو ديروا تقدروا ديروا الصدر ديال البيبي اولا الكفته اولا المهم اللي موجود عندكم في المنزل تقدروا ديروه. غادي نوضعوا البصله ديالنا في المقله باش غادي تشحر حتى طيح مزيان، ونضيفوا ليها الصدر ديال الدجاج ديالنا، خصو يكون مقطع صغيور. المهم غنوضعوا عليه شويه ديال الملحه، وكيف ما قلت لكم والزيت ديال الطياب. المهم غنخليو البصله ديالنا حتى كطيح مزيان، عاد باش كنضيفوا ليها الصدر ديال الدجاج اولا الصدر ديال البيبي اللي موجود عندكم. هنا البنات كيف ما كتشوفوا عندنا الباما ديال كوتشينا، هذا ديك الكريمه ديك ديال المالحه، كنضيف ليها شويه ديال الخميره الكيماويه باش يجيونا منفوخين الكيش ديالنا، غير واحد شويه متكتروش البنات. وغنضيف ليها 2 3 ديال الفرماج، كما هكا، وغنضيف لها واحد البيضه، صافي. وغادي نبقى نخلط الكل حتى ينسجم ليا. هنا كيف ما كتشوفوا عندنا موتزاريلا، الفرماج ديال الموتزاريلا. اللي بغيتو ديروا اي فرماج اخر ديروه ماشي مشكل. المهم هذا كيبقى للتزيين. حتى كيذوب لينا الفرماج مزيان. نقدروا نضربوه بالميكسور اولا بالضرب الكهربائي. هنا البنات غادي نضيف شويه ديال الابزار، غير شويه، وغنضيف واحد شويه ديال الزنجبيل، وغنخلطو الكل. البنات من بعد ما ذابت الحشوه، هاد الحشوه اللي طابت لينا ديال البصله مع الصدر ديال الدجاج غنضيفوها لهاد الحشوه من بعد ما تبرد. هكا كيف ما قلت لكم البنات، من بعد ما كتبرد لينا الحشوه كنضيفوها لهاد الخليط ديال الفرماج مع البانا دي كوتشينا. صافي دابا كيصبح لينا جاهز باش نعمرو به الكيش ديالنا. من بعد البنات فاش كنجبدوا العجين ديالنا من المجمد كنطلقوه بحال ما هكا، نطلقوه باستعانه الدقيق فورس ونمدلك.
كنبقاو ندلكو فيه بحال ما هكا. مهم كنطبعوها باش ما باي ما طبع بحال هكا كنديروها كنطبعوها. المهم هاد العجينه اللي كتبقى لينا في الجوانب نحاولوا اننا من نعجنوهاش، نبقاو غاديين كنديروا لها بحال ما هكا وحده على وحده وكندلكوها بحال هكا. المهم كنديروهم في القوالب ديالهم وكنحاولوا اننا نشكوهم بالفرشيطه. المهم نكمل ونوريكم الشكل النهائي كيفاش داير. المهم بلات كنطلقوها على هذا الشكل وكنوضعوها في المول باستعانه الدقيق بحال ما هكا. كنوضعوها نوركو عليها بالاصابع ديالنا باش تلصق لينا مزيان حتى من الجوانب. من بعد هذوك الجوانب كنزولوهم بحال هكا كيمشيو غير بوحدهم دوك الجوانب. بحال ما هكا وكنتكوها بالفرشيطه. من بعد البنات فاش كنكملوهم كاملين هكا كندخلوهم عاوتاني للمجمد واحد 30 دقيقه اللي كنخرجوهم وكنعمروهم. كنتكوهم بحال ما هكا بالفرشيطه باش ما يتنفخوش لينا حتى من هنا من الجوانب. المهم خصكم تلصقوهم مزيان. من بعد راه كيحيدوا باش كيطيبوا بحال ما هكا. فهمتيني؟ طريقه سهله ومعروفه. الناس غنبداو نعمرو فيهم بحال ما هكا. نوضعوا الفرماج حتى نخرجوهم من الفران حتى كيطيبوا. كنبغيو ننزلوهم لتحت ملي نديروا الفرماج ديال الموتزاريلا كنحكوه ونوضعوه من الفوق. المهم كيكون الفران سخون وملي كندخلوهم كنقصوا عليه واحد شويه ما نخليوش مجهد باش يطيبوا في خاطرهم. ما يطيبوش زعما كما كيقولوا يطيبوا ما يطيبوش على خاطرهم كيبقاو شويه خضرين. المهم بنات من بعد ما وضعت ليهم موتزاريلا راه طابوا ليا يعني طابوا كنت دايرهم من فوق طابوا ودرت لهم دابا موتزاريلا باش نهبطهم لتحت باش يتحمروا كليا. يعني راه كيبانوا لك طابوا من هنايا من هاد الجنيبات راه طابوا من التحت. دابا غادي نحمروهم شويه من الفوق. ثم البنات كيجيو هكا رائعين، نتمنى تجربوهم. فاش كيجيو